La preuve، روح جيب كاميرا اليوم في الجزائر وصور les Algériens من الفوق وقول لهم واش بلاد هذه. ما تعرفش شنو بلاد. واحد لابس شغل طلاين، واحد شغل les Anglais، واحد لابس ما باليش انا شغل، كل واحد كش لابس. ما عندناش هوية ديالنا، ما عندناش هوية ديالنا. ومن بعد تقول لي واش بيهم هادو ما يضراوش من بلاد، تقعد تحوس كالسين. صح لو كان كاين بلدان بزاف كان تروح تعرف واش من بلاد راك. روح لايران par exemple، غير تشوف القمجه تعرف بلاك في ايران. ايراني. روح باكستان، طلع تعرف باكستان. روح لهنودا تعرف بلي هنودا. وين تروح تعرف، تجي تزيد تلف لك، على خاطرش ما عندناش repère ديالنا. صالون ما عندناش صالون في الدار، ما عندناش. خاص بنا. تروح انت الفاميليا دوكا انت وزهرك تدخل تقدر تلقى صالون marocain. والله ما انزقلك يا العربي في هذا اللقطة. العربي، عاود عاود هاد اللقطه، الله. تدخل تقدر تلقى صالون marocain، تلقى باعترافاتهم، باعترافاتهم. تلقى Louis 14، تلقى égyptien. انت وزهرك تقدر تلقى فيها دار فيها trois salons. كيفاش؟ ومن بعد نتسائلوا علاش عندنا حاله تاع التيهان. على دولة، والله الا ضحكوني بالله.